الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن كلبا يسبح في الماء في المنام علامة أنه يعرف إنسان دنيء الطبع وخسيس ولا يحب إلا نفسه ويسبب لصاحب الرؤيا أذى كثيرا في الحياة فعليه الحذر. إذا رأى الشخص أنه يهرب من كلبة سوداء في المنام علامة أنه يهرب من الفتن في الحياة والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن كلبة سوداء تنبح عليه علامة أن هناك امرأة متسلطة اللسان تؤذيه كثيرا بلسانها والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه في عمله وعضه كلب وسال منه دم علامة أنه يخسر أموال في هذا العمل أو أنه يخسر هذا العمل وأن هناك شخصا متسلط عليه في هذا العمل فعليه الحذر. إذا رأى الشخص كلبا أسود في بيته علامة أنه رأى شيطان لحديث النبي صلى الله عليه وسلم الكلب الأسود شيطان، رواه الإمام مسلم. كذلك إذا رأت المرأة المتزوجة كلبا أسود في المنام علامة أن هناك شخصا منافق وخبيث يحاول أن يوقع بينها وبين زوجها فعليه الحذر والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه أكل من لحم الكلب في المنام علامة أنه سوف ينتصر على من يعاديه في الحياة والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها تستطيع أن تهرب من الكلاب علامة أنها تهرب من أناس كانوا يريدون أن يوقعوا بها في الخطيئة والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشاب الأعزب كلبا أسودا في المنام علامة أن هناك شخصا خبيث يريد أن يسبب له أذية كثيرة في الحياة والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة كلاب أليفة علامة على شخص ضل مضل يريد أن يؤذي هذه المرأة فعليها الحذر والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة كلبا بنيا علامة أن هناك رجل يهددها في أمر ما في الحياة والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تهرب من كلب أو من الكلاب علامة أنها تهرب من رجل دنيء الطبع يريد أن يسبب لها أذية ومشاكل كثيرة في الحياة والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه قتل كلبا صغير في المنام علامة أنه يظلم الأطفال الصغار في الحياة والله عز وجل أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر، صحيح الإمام البخاري. يعني الواحد لو قالها باستمرار 5 دقايق أو 7 دقايق هيقول سبحان الله وبحمده 100 مرة، وعاوز يزود عشان في حديث عند الإمام مسلم لم يأتي أحد أفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه، اللي هو سبحان الله وبحمده 100 مرة. يعني اللي يقولها زيادة عن 100 مرة يبقى من أفضل الناس عند الله عز وجل يوم القيامة.